السلام عليكم أصدقائي أعزائي الطلبة والطالبات الأفاضل والفضليات. تتمة الفيديو السابق غادي نكمل على ديك جوج المسائل اللي هضرت عليهم في الفيديو السابق. قلت بأن لا نوسيون ديال لا كومباتيبيليتي مثلا إلا كانت عندنا واحد اش sous-groupe distingué, alors dès que la relation d'équivalence تكون est compatible avec la loi. Et قلنا إلا كانت عندي la relation d'équivalence compatible راه تكون عندي le groupe quotient est bien défini, c'est-à-dire la loi de composition interne est bien définie. Donc غادي نحاول ما أمكن هنايا في هذا الفيديو هذا غادي montrer que la loi de composition interne définit la nouvelle loi, c'est-à-dire point barre défini sur le groupe quotient G quotienté par R est bien défini. Donc la compatibilité هي ضروريه باش تكون عندي la bien définition ديال la loi quotient. Voilà, نعتبر بان عندي R en relation d'équivalence, نعتبر groupe G عندي un groupe عندي سوا جي جروب ميني ديال لوا بوان. هادي جروب كما العاده ميني ديال جروب افيك ار ميني جروب ميني دين رولاسيون ديكيفالونس RH. قلت لكم بان هاد RH هذه هي تناخذ فيها تتكون R غوش و R دغوات كيتساويو، سيتادير نعاود نذكر سيتادير X RH Y سي سولمون سي اولا ايكيفالون بان X موان 1 Y appartient à H. Avec H غتكون عندي سو جروب دو جي H غتكون عندي سو جروب دو جي. فوالا اكس ار اش وهذه نفسها هي اكس ايغريك موان 1 ابارتيان ا اش. كنت قلت لكم بان هذه لا ريلاسيون ا دغوات وهذه لا ريلاسيون ا غوش، وقلت لكم بانني تنجمعهم بجوجهم في ار اش. حيت علاش؟ حيت الا كانت عندي الجروب اش، الا كانت عندي جروب اش ديستينغي دون جي، راه تكون لا ريلاسيون ديكيفالونس ا غوش كوانسيد افيك لا ريلاسيون ديكيفالونس ا دغوات. داكشي علاش قلت لكم انا من هنا لقدام غادي نبقى نخدم ديما ب ار اش، حيت الاغلبيه ملي تنكونوا خدامين في دي جروب ديستينغي وفي الجروب كونسيون تنهضروا ضروري خص تكون عندنا جروب ديستينغي، دونك تكون عندنا ار اش، حيت الكوش او الدغوات لي كلاس غوش لي كلاس دغوات ما تيكونوا تيتساووا. داكشي علاش قلت لكم هذه جامعهم بجوج. فوالا قلنا بان ديك لا لوا الجديد تيكون بيان ديفيني، سيتادير جي كونسيونتي بار ار اش ميني ديال لا لوا بوان بار. هذه هي الجروب كوسيون ديالنا، اي هذه لو جروب كوسيون ديال الجروب كوسيون. دابا لا لوا بوان بار كيما هضرت لكم في الفيديو السابق، ان لوا هو واحد لابليكاسيون كتمشي من البرودوي كارتيزيان ديال جي كروا ار اش فوا جي كونسيونتي بار ار اش فير جي كونسيونتي بار ار اش، كي اسوسي شاك اكس بار y بار كتعطي لها لو برودوي اكس بار فوا y بار، تعطي لها البرودوي يعني ستابل. يعني هاد لا لوا بوان بار لا لوا بوان بار ستابل، ولكن هنا ما غاديش ندير بوان، ندير بوان بار يعني اكس بار بوان بار y بار ايتيغال ا فوا ايتيغال ا اكس بوان. هاد لا لوا هاد لا لوا بوان ديال هاد الجي، وهاد لا لوا بوان بار ديال هذه هي. دونك تعطي لي اكس بوان y لو تو بار. هاد ليغاليتي اللي عندي من هنا لهنا راه باغ ديفينيسيون. فوالا باغ ديفينيسيون تنحطوها بحال هكا. دونك هذه بيان ديفيني. باش نقول بانها بيان ديفيني خصنا ناخذ دو زونتيسيدون تيتساواو ونلقى لي زيماج ديالهم حتى هما تيتساواو، سيتادير نلقى
x bar y bar est égal à x prime y prime le tout bar. ناخذ deux antécédents ناخذهم تيتساواو، يعني خصني نعتبر بان عندي deux antécédents يعني c'est-à-dire deux couples تيتساواو ونمونطري بان لي زيماج ديالهم حتى هما تيتساواو. فوالا سوا واحد اكس وواحد الاي وواحد اكس بريم وواحد اي بريم appartiennent à G. دابا الا خديت اكس و اي و اكس بريم و اي بريم ابارتيان ا جي بحال اللي خديت اكس بار اي بار اكس بريم بار اي بريم بار ابارتيان ا جي كونسيونتي بار ار. حيت الا كانوا هادو كيلكونك في الجي راه غادي يكون لي كلاس ديالهم، حيت هادو سو سون دي ريبريزونطون ديال شاك كلاس، دونك غيكونوا لي كلاس ديالهم حتى هما غيكونوا كيلكونك. فوالا tel que le couple x bar y bar est égal au couple x prime bar y prime bar. Voilà. مثلا ناخذ هادو هما، هادي شنو تعطي لي؟ هادي تعطي لي بان x bar est égal à x prime bar ou y bar est égal à y prime bar. انا دابا فين باغي نوصل؟ باغي نوصل بان هاد لابليكاسيون بيان ديفيني. باش تكون بيان ديفيني خص يكونوا لي زيماج تيتساواو. انا عندي بان ار اش اي كومباتيبل افيك لا لوا دو جي، ماشي ديال هذا. ار اش جي كوم هيبوتيز ار اش اي كومباتيبل منسجمه افيك لا لوا بوين. لا لوا بوين. هنا غادي نستعمل لا كومباتيبيليتي. دونك هنا تكون عندي اكس غولاسيون افيك اكس بريم و اي غولاسيون افيك اي بريم. هادي تعطي لي بان اكس est en relation avec x prime و y est en relation avec y prime. حيت الا كانوا جوج لي كلاس يتساواو راه ديك لي ريبريزونطون ديالهم تيكونوا سون طون غولاسيون. وهادي ملي نطبق عليها لا كومباتيبيليتي، تعطي لي اكس y. La compatibilité شنو تعطي لي؟ لا كومباتيبيليتي شنو تعطي لي؟ تعطي لي اكس y غولاسيون افيك اكس بريم y بريم. لا كومباتيبيليتي راه شرحتها في الفيديو اللي داز، اللي ما شافش الفيديو اللي داز يرجع له راه يلقى لا كومباتيبيليتي مشروحه تما. هادي هي هاد لا لوا بيان ديفيني. في الفيديو اللي داز ما كملتوش لحقاش الوقت كنت مزيق الوقت ما كملتوش. دونك هنا دابا تنكملو هنايا. اكس y تعطي لي اكس y en relation avec x prime y prime. Voilà, هذه هي النتيجه اللي وصلت لها. x y en relation avec x y en relation avec x prime y prime. دونك لي كلاس ديالهم يكونوا سون طون ريلاسيون، حيت الا كان جوج لي زيليمون سون طون ريلاسيون حتى لي كلاس ديالهم يكونوا تيتساواو ماشي سون طون ريلاسيون. دونك دابا هذه نجي من هنا. دونك x y bar est égal à x prime y prime bar. هذه هي القضيه اللي كاينه. دونك لا كومباتيبيليتي عطات لي لا بيان ديفينيسيون ديال لا لوا كوسيون. دونك جي كوسيونتي بار ار اش اي بيان ان جروب كوسيون. فوالا دونك هذه فيما يخص النقطه ديال لا كومباتيبيليتي مع الجروب مع لا بيان ديفينيسيون ديال لا لوا بوين بار. دابا نهضر على الا كانت اش ديستانغي الوغ لا غولاسيون تتكون كومباتيبل. فوالا نناقش هذه المساله هذه هي الا كانت اش ديستانغي. وقبل ما نهضر على هذه المساله نذكر بالمعنى ديال ان اش، بالمعنى ديال اش ديستانغي. نذكر المعنى ديال اش ديستانغي. شنو تعني اش ديستانغي؟ فوالا اش sous-groupe de G, on dit que H est distingué dans G si pour toutes X appartiennent à G, XH est égal à H. Ou la XH inclus dans H. Ou la XH égale à HX. Il y a trois choses pour être distingué. X grand H. X grand H, c'est-à-dire X fois sous-groupe H. X grand H est égal à grand H X. أو لا وحدة في هادو إلا تحققت، وحدة في هاد الثلاثة. أو لا
XH x moins 1 inclus dans H ou là XH x moins 1 égale à H. هنا فيهم بلا ما نكتبها راه كاينه الديفينيسيون باش ما نضيعش فيها الوقت ندوز نيشان لا باش تكون عندنا الجروب ديستانغي la relation compatible. Si H est distingué dans G, هذا هو الرمز ديال distingué. الرمز ديال distingué هو هذا. Alors R gauche est égal à R droite est égal à RH. تنجمعهم في RH. Et la relation d'équivalence RH est compatible avec la loi. Point. اول حاجه خصني نمونطري هاد ليغاليتي هادي وعاد ندوز لا كومباتيبيليتي. فوالا عاد ندوز لا كومباتيبيليتي. هاد النقطه حتى هي الفيديو السابق ما مونطريتهاش، وصلت للاخر ومع كنت مزير في الوقت. كنت درت واحد الخطا في الفيديو السابق، كنت درت واحد الخطا في البدايه ديال لا بروف، داكشي علاش في الاخر ما بانتليش هذا، وكنت مزير الوقت. دونك دابا غادي نحاول ما يمكن نهضر على هاد النقطه هادي هنا. فوالا دونك نهضروا على ار جي ايكال ار دي. دابا الا كان اكس اي اون غولاسيون سوا خلاص ديما سوا واحد اكس وواحد ايكغيك ابارتيان ا جي. شوف ديك لي زيليمون اللي تناخذ سون طون غولاسيون راه ما تاخذهمش في اش، تاخذهم في الجروب الكبيره، تاخذهم هنا تلك اكس ار غوش مثلا افيك ايكغيك. شنو تعني؟ يعني اكس ار دغوات افيك ايكغيك. شنو تعني اكس ار غوش؟ تعني بان اكس موان ان ايكغيك ابارتيان ا اش. قلت لكم هاد اكس ايكغيك عقلوا تناخذهم في الجروب الكبيره في الجري ماشي في اش، و اكس ايكغيك موان ان حتى هي خصها تكون ابارتيان ا اش. فوالا دابا هاد اكس موان ان ايكغيك ابارتيان ا اش وعندنا اش ديستانغي. شنو تتعني؟ تتعني بان نضرب هنا في اكس ونضرب هنا في اكس، يعني ايكغيك ابارتيان ا اكس اش، يعني ايكغيك ابارتيان ا اكس اش. وعندي اش ديستانغي وهاد اكس اش شنو غادي يكون تيساوي؟ اكس اش غادي يكون تيساوي اش اكس. فوالا اكس اش غادي يكون تيساوي اش اكس. اكس اش تيساوي اش اكس، وهذه نفس الشيء عاوتاني. هذه اكس تكون تنتمي، نضرب هنا في ايكغيك ونضرب هنا في ايكغيك، تكون اكس تنتمي لاش ايكغيك، وهاد اش ايكغيك شنو تيساوي؟ تيساوي ايكغيك اش. فوالا دونك اكس تنتمي لاش اكس. شنو بغيت انا؟ بغيت نلقى هاد لي غولاسيون يكونوا نفسهم. الا كانت اكس موان ان ايكغيك ابارتيان ا اش، خص تكون عندي حتى اكس ايكغيك موان ان حتى هي ابارتيان ا اش. دابا الا جينا حنا عندنا ايكغيك، نجيو لهادي هي، نجيو لهادي ولا هادي؟ نخدم انايا بهادي مثلا، نخدم بهادي. هادي شنو تعطي لي؟ هادي تعطيني بان ايكغيك ايتيكال واحد اش صغيره اكس. هادي اللي تعطي لي. علاش؟ لحقاش ايكغيك ابارتيان غون اش اكس، سيتادير إل اكزيست واحد اش صغيره. نديرها هنا تعطي لي بان إل اكزيست واحد اش صغيره كتنتمي لغون اش تلك ايكغيك ايتيكال اش اكس. تلك ايكغيك ايتيكال اش اكس. انا فين بغيت نوصل؟ بغيت نوصل بان اكس ايكغيك موان زان اكس ايكغيك. انا فين بغيت نوصل؟ بغيت نوصل بان اكس ايكغيك اكس موان زان ايكغيك ايتيكال اكس ايكغيك موان زان. الا وصلت لهاد العلاقه هذه هي، راه بينت بان لي غولاسيون ديكيفالونس ها اغوش و ادغوات كيتساووا. هادي اللي بغيت نوصل لها. دابا الا كان عندي ايكغيك تيساوي اش اكس، دونك هادو جوج الحويجات. الا درت اكس موان زان ايكغيك شنو تساوي لي؟ هي اكس موان زان اش اكس، هي اكس موان زان اش اكس. انا فين بغيت نوصل؟ بغيت نوصل وعندي هنايا اكس لما تنتمي
إكس تنتمي لإيكغيك أش. أنا بغيت نوصل لهاد إكس إيكغيك موان زان. هنايا لوبجيكتيف ديالي اللي بغيت نوصلو هو نبقى غادي نوصل لإكس إيكغيك موان زان. هذا هو لوبجيكتيف ديالي. بغيت ننطلق من إكس موان زان إيكغيك ونوصل لإكس إيكغيك موان زان. هذا هو الديبار ديالي وهذا هو لاغيفي ديالي باش تكون عندي هاد لي غولاسيون اغوش و ادغوات تيتساويو. هذا هو الديبار. دونك هذه هي الفكره. الفكره هي انني ملي غادي نقبط هاد الايكغيك ابارتيان اش اكس يكون ايكغيك ايكال اش اكس، وهذه هي غتكون تتساوي ايكغيك تتساوي اكس موان زان ايكغيك تتساوي هذه تتساوي اكس موان زان ايكغيك موان زان. غادي ندخلو ديك الاش باش نوصلو لهذه. هذه هي الفكره اللي كاينه هنايا. فوالا دابا هذه بالنسبه لهاد ليغاليتي هاد جوج ديال الايغاليتي هذه هي الطريقه باش نمونطريوهم. دابا باش نبين بان لا غولاسيون ديكيفالونس اي كومباتيبل. لا كومباتيبيليتي نفس الشيء. غنطلق هذا هو الديمارش ديالي. نكون غادي نوصل لهنا، نوصل لهاد ليطاب هذه هي، نوصل لهاد ليطاب نفس الديمارش. ملي غادي نوصل لهاد ليطاب شنو غادي ندير؟ غادي نجي انا شنو بغيت نمونطري باش تكون كومباتيبل، يعني سيتادير من هنا شنو بغيت نمونطري؟ بغيت نمونطري بان هنا لا، هنا شنو غادي ندير؟ هنا غادي ندير بان سوا دابا لا كومباتيبيليتي، دابا لا كومباتيبيليتي باش تنمونطري لا كومباتيبيليتي سيتادير خصني ناخذ سوا ديما راه عاد الحوايج تناخذ سوا اكس ايكغيك اكس بريم ايكغيك بريم ابارتيان ا جي تيل كو اكس ريلاسيون افيك ايكغيك اكس بريم ريلاسيون افيك ايكغيك بريم. ديما تناخذ هادوهم سوا 4 اكس و ايكغيك و اكس بريم و ايكغيك بريم ابارتيان ا جي تيل كو رجعي لهنا تيل كو x relation avec y, x prime relation avec y prime. هذه شنو تتعطي لي؟ يعني فين بغيت نوصل؟ montrons que x prime ton relation avec y prime. باش نمونطري بان x prime est en relation avec y prime، خصني نمونطري بان x prime moins 1 fois y prime appartient à h. C'est-à-dire que c'est un talc x prime moins 1 fois y prime moins fois y prime. Là, on moins 1 appartient à h. C'est l'objectif ديالي. باش نمونطري بانها appartient à h خصني نلقاها تساوي شي حاجه اللي كتنتمي ل h. دونك غنطلق تساوي نبقى خدام حتى نوصل لديك الحاجه. فوالا نبقى خدام حتى نوصل لديك الحاجه. هنا ما بقايش فين نمسح الفوق. فوالا هي لا كومباتيبيليتي. x بريم موان 1 فوا y بريم موان 1 هي الانطلاقه ديالي ايتيغال. هنا ملي يدخل الموان 1 تيتقلبوا، هذه كتعطي لي x بريم موان 1 x موان 1 هي x بريم موان 1 x موان 1 فوا خلاص y بريم. دابا الا جينا لهذه هذه بوحدها، هذه راه ابارتيان اش، هذه راه ابارتيان اش. علاش ابارتيان اش؟ حيت اون غولاسيون، يعني كانت اكس اون غولاسيون هذه ابارتيان اش. الا كانت هذه ابارتيان اش نديروها هنا، هذه راه ابارتيان ا غروند اش. شنو تتعني؟ تعني هذه تتساوي هي اكس بريم موان 1 فوا واحد الاش صغيره، غتكون il existe واحد اش صغيره فوا y بريم فوا y بريم. دابا y بريم فين ابارتيان؟ y بريم ابارتيان ا جي. ها هي هنا x prime est en relation avec y prime. شنو تعطي لي هذه؟ x prime en relation avec y prime تعطي لي بان x prime moins 1 y prime appartient à h. C'est-à-dire y prime appartient
à XH. C'est-à-dire Y' est égal à واحد X petit h. Avec خلاص خصني ضروري ندير هنا il existe واحد petit h appartient à H. Y' est égal à X petit h. petit h prime باش ما تخلطليش مع هاد الاش هذه هي ونعوض بها هنا. دونك X prime moins 1 Y prime est égal, نجي direct هنا X prime moins 1 fois H fois Y prime اللي هي X H prime اللي هي X H prime. دابا هادي إلا لقيتها أبارتيان أش صافي راه سالينا. إلا لقيت هادي أبارتيان أش سيتادير هادي أبارتيان أش سيتادير إكس بريم بلوتو موان 1 فوا Y prime appartient à H. Donc X prime est en relation avec Y prime, d'où la compatibilité. D'abord عندي H appartient à H و H prime appartient à H. هادي كلها فين تتنتمي؟ هادي تتنتمي ل H. علاش؟ لحقاش هي X موان 1 فوا H. وانا تنعرف عندي في هذا عندي في ديستانغي ان اكس اش اكس موان 1 ايتيغال اش. الا كانت عندي هذه ايتيغال اش دونك هذه كلها تساوي واحد الاش. حيت علاش؟ حيت هي اكس موان 1 فوا اش تكون اولا بلا غولاسيون ديكيفالونس. حيت اكس موان هذه هي راه سيت غولاسيون ا غوش. دونك راه هذه ابارتيان اش. هذه راه ابارتيان اش. مهما هي ابارتيان اش دونك غتكون تساوي واحد اش سكوند. وتكون ديك اش سكوند اكس اش بريم. هاد اش سكوند اكس نقدر ناخذها هي على شكل اكس موان 1 فوا اش سكوند لو تو موان 1. وديك الشيء كله غادي يخرج لنا في الاخر ابارتيان اش. ملي يكون هادشي ابارتيان اش تكون ديك الساعات نكون مونطريت بان لا غولاسيون اي كومباتيبل. هذه هي الفكره. دابا الان هضرنا على ان جروب ديستانغي تعطي لي ليغاليتي ما بين لي غولاسيون ديكيفالونس ا غوش اي ا دروات. غادي نحاول دابا ما يمكن نهضر شي شويه على الجروب اونجوندري. حيت هذا الجروب اونجوندري تلاحظ بان اغلبيه ديال الطلبه بزاف ديال الطلبه عندهم فيها مشكل. نحاول نهضر فيها الجروب اونجوندري. نحاول نهضر على الجروب اونجوندري. الجروب اونجوندري بار ان élément. نهضر على الجروب اونجوندري بار ان élément و الجروب اونجوندري بار ان بارتي. كاين الفرق؟ Tout simplement, le groupe engendré par une partie, c'est le plus petit sous-groupe qui contient dit le partie. C'est le plus petit sous-groupe qui contient dit le partie. C'est-à-dire le groupe engendré par une partie. Et le plus petit sous-groupe qui contient dit le partie. Et le plus petit sous-groupe qui contient dit le partie. Ou le groupe engendré par un élément, tout simplement, il y a le groupe engendré par un élément, il y a tout simplement le plus petit sous-groupe qui contient d'un élément. C'est la définition. Quelle est notre définition? Le groupe engendré par une partie, c'est l'intersection de tous les sous-groupes qui contient هذيك البارتي. يعني شنو qui contient qui recouvre يعني اللي كتحتوي على ديك البارتي او لا بالنسبه للإليمون نفس الشيء. هادو انا قلتهم شفويا الانسان يكتبهم. حيت هادو دو ديفينيسيون تري امبورطون. هذا بالنسبه للديفينيسيون العام. دابا نحاول نهضر على الديفينيسيون كيفاش الكتابه ديالهم لي زيليمون ديال لونجوندري. دابا تنقولوا لونجوندري بار ا لو جروب لو سو جروب اونجوندري بار ا راه كذا مره تنقولوا لها هي لونجوندري بار ا.
كيفاش تكتب لي زيليمون ديالها. دابا الا جينا الجروب اونجوندري بار ا، دابا عندنا جي خلاص ديما ميني بواحد لا لوا بوان، هادي ديما تناخذها جروب ميني د لا لوا بوان افيك ا ابارتيان ا جي. دابا ا ابارتيان ا جي، دابا شكون هي الاونجوندري بار؟ شنو هي اونجوندري بار؟ لو جروب اونجوندري بار ا هي لونسومبل ديال لي زا على بويسونس كا. افيك كا فين كاين؟ افيك كا كاين في الزد. هذا هو المعنى. هاد لي زا على بويسونس كا خصكم تفهموهم مزيان. علاش درنا على بويسونس كا؟ بور كا ايت ايكال ا زيرو تكون ا على بويسونس زيرو، و ا على بويسونس زيرو ايت ايكال ا او. حيت علاش؟ حيت ا على بويسونس زيرو هي ا على بويسونس 1 فوا ا بوان. هاد لا لوا بوان بوان ا موان 1 est égal à puissance 0, a moins 1 égale à e. C'est-à-dire égal à e. Donc l'élément neutre كاين هنا. Donc هي راه باينه سو جروب حيت خص يكون على العقل فيها ليليمون نوتر. الا جينا كا بور كا est égal à moins 1 pour k est égal à moins 1 تعطي لي a moins 1 كاينه هي لانفيرس دو a اكسيتيرا. دونك غادي نكون جمعت لي جروب كاملين ديال لي زيليمون كاملين ديال الجروب. فوالا يعني الكتابه ديالهم هكذا تكون. دابا ملي تيكون عندي هنا لا لوا بوان، شتي هاد البويسونس هادي ملي تيكون عندي ان لوا بوان بحال دابا الا كان عندي لا لوا فوا تتكون بويسونس. دابا ديك بوان هذاك راه غير سيتي لوا ما تعتبر لا فوا لا بلوس لا والو. دابا هنا غادي نشرح لكم واحد المساله اللي تري امبورطون. الا كان عندي جي بلوس يعني لاديسيون، شنو تتولي هذه؟ هي تتولي لونجوندري بار ا، راه ماشي هي لونسومبل دي زا لا بويسونس كا. هاد البويسونس تتولي هنا كا فوا تتولي هي لونسومبل دي كا فوا ا تيلكو كا ابارتيان ا زي. عقلوا على هاد المساله هادي تري امبورطون بحال القضيه ديال الكلاس. دابا الا هضرنا على اكس بار وكنا خدامين هنا، الا كنا خدامين هنا وهضرنا على اكس بار، اكس بار موديلو اش افيك اش سو جروب دو جي. الا هضرنا على اكس بار موديلو اش شكون هي تتكون هي اكس اش، تتكون هي اكس اش. الا هضرنا على اكس بار موديلو اش هي اكس اش في لا لوا بوان. ولكن خدامين في البليس شنو تتكون هي اكس بار؟ تتكون اكس بار هي اكس بلس اش. فوالا هنا تيكون بوان. هاد البوان قلنا لوا كيلكونك يمكن لك تحط فيه بلس يمكن لك تحط فيه ديفيزيون. هنا ملي تيكون بلس تولي بلس. هادي تو سامبلوم. علاش اكس بار تساوي اكس بلس اش؟ راه باينه يسوي باش تكتب اكس بار. اكس بار هي لونسومبل. نزيد نفسر هذه هي باش تعرفوا علاش تساوي اكس بلس اش. هي لونسومبل دي زيكغيك appartiennent à G tel que X est en relation avec Y. شنو تتعني X en relation avec Y؟ تتعني بأن X moins 1 Y appartient à H. هنا معليش ندير X moins 1 Y أولا X Y moins 1 هكذا نكتبو X Y moins 1 خصها تكون appartient à H. هنا هاد moins 1 حيت عندي لا لوا additive، هاد moins 1 تتولي X moins Y ماشي X moins 1 appartient à H. فهمتي ولا ما فهمتي؟ حيت نورمالمون ملي تيكون عندي لا لوا بوان، حيت في لا لوا بوان تنهضر لانفيرس والانفيرس في لاديسيون هو لوبوزي. حيت ملي تيكون عندي لا لوا اديتيف تيكون لانفيرس هو لوبوزي ماشي هو لا بويسونس موان زين. وهذه شنو تعطيني؟ هذه تعطيني بان اكس ابارتيان ا اي بلس اش اولا اي. نقدر ندخل الموان هنا. دابا هذه هي تكون موان اكس بلس اي حتى هي ابارتيان اش لحقاش اش سكور. من هنا ندوز بان اي ابارتيان ا اكس بلس اش. ولا كان اي ابارتيان ا اش لونسومبل دي زيكغيك تيل كو اي ابارتيان l'ensemble des y tel que y appartiennent à x plus h هو x plus h. دونك هاد لونسومبل كلها احنا وصلنا لها هي x. حيت لونسومبل دي y tel que y appartiennent à x plus h هي x plus h. سي لو دونك حنا وصلنا ل x plus h. نتمنى تكون الفكره وصلت. نفس الشيء بالنسبه لا لوا بوان. دابا هضرت على لو جروب انجوندري بار ان élément. هذا هو التفسير ديالها.
على ما تيبان لي الفيديو راه قرب يتسالى. غادي نكتفي بهذا القدر هذا، وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله وندير لكم نشرح لكم مزيان لو جروب انجوندري باغ ان بارتي، ونحاول نجيب لكم دي زيكزامبل و دي زيكزيرسيس داكشي اللي قدرني الله عليه، لحقاش راك عارفين تنحاول نخرج هذا الشيء من الوقت ديالي الخاص بالدرع، يعني راه مزير حتى لاقصى درجه. يعني تنحاول هذا الشيء اللي قدرني الله عليه، ما يمكنليش انا نشنيش نخلي شي حاجه حتى يفهموا بعدا، حيت انا قلت لكم لوبجيكتيف ديالي هو انني كلشي يفهم. يعني ديك الانسان اللي تلقى ديك المشاكل ما تيفهمش في شي دي باساج وكذا، تنحاول نطرق لهم. ما يصلحش انا نجي نخدم غير مع الناس اللي فاهمين، دونك انا تنحاول نخدم مع جميع اصناف البشر. وهذه المسائل اللي تنطرق لها اللي كان فاهمها هو الان تيعاود يزيد يثبتها مزيان ويزيد يشوفها بواحد النظره اخرى، ويحاول يذوق معايا هذا الشيء هذا بالنظره ديالي انا. واللي ما فاهمهاش هو غادي يفهمها، وديك الشيء اللي قديت عليها راه غادي نديرو. يعني انا دابا حتى نحاول ما يمكن نخرج هذا الشيء، يعني راه تنخرجو من بالدرع، يعني راه تنحاول ما يمكن نلقاو وقيت باش ما كاينش وقت. راك عارفين دابا قوه الجرا وسير هنا ولا هنا. المهم هذا الشيء اللي كاين. ان شاء الله. المهم الفيديو الجاي كما قلت لكم غادي نحاول ندير فيه جروب اونجوندري ونهضر فيه على الجروب سيكليك. المهم تو سامبلومون جروب سيكليك راه هي جروب اونجوندري باغ ان سيل ايليمون، هادي راه سيكليك. المهم ان شاء الله الفيديو الجاي غادي نحاول نهضر فيه على حويجات اخرين وعلى مسائل اخرى. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته وبون كوراج.